لقاؤنا اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم برمجية مميزة، هي أن الخلية التي نحددها في الإكسل تأخذ خلفية بلون معين. لنعطي مثال أننا في ال F2 أخذت هذا اللون، عندما نضغط خلية أخرى أيضا تأخذ هذا اللون. فإذا إنها برمجة مميزة. إذا أردنا التعرف على التفاصيل الموجودة فيها، فإذا التفاصيل الموجودة في هذه البرمجة أننا عالجنا التنسيق الشرطي. نلاحظ أن البرمجة الموجودة هنا تقول أن عنوان الخلية إذا توافق مع ال MDR أعطي الخلفية اللون البني. ما هو عنوان الخلية؟ أدريس السطر A1 والعمود A1 إذا ساوت ال MDR. ما هي ال MDR؟ لنذهب ونتأكد من أن ال MDR هي عبارة عن مجال تم برمجته باسم MDR. إذا دخلنا لهذا المجال نلاحظ أنه عبارة عن الخلية المحددة، أي أنها العمود السادس بالسطر الرابع. أما عندما نغير التحديد نلاحظ أن البرمجة تغيرت هنا أيضا، وقالت إنني السطر الخامس بالعمود الثالث. فإذا الأدرس الذي وجدناه في التنسيق الشرطي والآن وجدناه في اسم المجال هو الذي يعطينا موقع الخلية. فإذا ال MDR هي عبارة عن مجال يأخذ عنوان الخلية المحددة. ماذا سوف نستفيد من الأدرس الموجود هنا الذي يعطينا السطر الخامس والعمود الثالث؟ ماذا سوف نستفيد منه عندما نطبق عليه التنسيق الشرطي الذي يقول أن العنوان إذا توافق مع ال MDR. ما هو العنوان؟ بما معناه أن ال MDR الآن نحن نعرف أنها هي العمود الثالث بالسطر الخامس، هذا هو. لكن إن هذا الأدرس السطر A1 والعمود A1 كيف سوف تتوافق مع ال MDR؟ نلاحظ أنه يوجد مجال ثالث وهو البرمجة التي تقول أي تغيير موجود في هذا الملف، وهذه البرمجة موجودة بالزيسك وورد، ليست موجودة بأي شيت من الشيتات. تبدأ هذه البرمجة أي تغيير بالتحديد، نقول إذا الملف الورقة العمل كان اسمها MDR، لأننا نحن هنا نعمل على ال MDR. نلاحظ أن شيت 2 أي عملية تحديد فيها لا تغير بلون الخلفية، أما ال MDR هي الوحيدة التي تغير بلون الخلفية. لماذا؟ لأن البرمجة الفيجوال بيزك التي تقول أي عملية تغيير موجودة في هذا الملف، وإذا كانت ورقة العمل اسمها MDR اذهب وسمي. فإذا نحن نلاحظ أنه يتم تسمية مجال MDR إلى الأدرس الذي يحتوي على عنوان السطر وعنوان العمود. فإذا هذه هي البرمجة التي تذهب وتسجل لنا مجال الخلية. فإذا ال MDR هي ليست ثابتة،
إنها تتغير مع كل عملية تغيير، بما معناه أننا إذا ضغطنا في أي خلية من الخلايا تذهب الفيجوال بيزك وتتحسس بالمجال وتغير الخلية المحددة إلى اسم اسمه MDR وتعطيه الأدرس الذي يتوافق معه الذي هو 3/5. ثم يأتي دور التنسيق الشرطي الذي يقول إذا كانت الخلية المحددة متوافقة مع MDR. لاحظ التنسيق الشرطي يقول إذا كانت الخلية المحددة متوافقة مع MDR أعطيني الخلفية ذات اللون البني. لا يوجد تعقيد بالموضوع، لكن نحن بدأنا خطوة خطوة. أولا برمجنا أي عملية تغيير موجودة في الملف، وإذا كانت ورقة العمل اسمها MDR اذهب وسمي النطاق المحدد الذي نحن الآن نقف عليه بأدرس رقم السطر ورقم العمود. انتهينا من هذا الموضوع. أما الخطوة الثانية هي ربط التنسيق الشرطي مع كلمة MDR، وتقول إذا الخلية التي أنا الآن أقف عليها تساوي نفسها MDR، أكيد تساوي نفسها لأنها خلية محددة، أعطيني اللون البني. ميزة جدا جدا مفيدة ومميزة، تعطينا تحكم كبير بالإكسل. أرجو أن يكون الشرح كافيا ووافيا، وأن تطوروا البرمجة أكثر فأكثر. نتمنى أن تستفيدوا من هذه المعلومات. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة بأمان الله.